الو، هذا فطور ولا سحور؟ هذا جواحر. وهادي هنايا رامي والكريفات بالفلفله. مش عارف لا فطور ولا سحور هذا. L'essentiel هادي c'est l'école منانور. باش تدخل يقولك يكون عندك passeport. Bien sûr alors تكون عندك passeport وتكون قريت في ال Palmier lycée technique 5 سنين، وتكون صيدت المقانين في مسرقين. هي صعيبة شوية هادو c'est les conditions requises باش تفهم هادوك الخواطر، surtout كيما تاع أوروغاثام. هي قد تكون عندك هاد الوثائق. Okay, thanks. Et also at least اللي يكون عندك خوك كيما منانوك، ها عندك خوك كيما منانوك في ال UK at least one brother at least, otherwise it's not possible. Thanks, see you later man. Okay.